السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في الحلقة 22 من قناة زيستيك. كنتمنى تكونوا مزيانين، دوزتوا نهاركم مزيان. اليوم ان شاء الله جيت نوريكم كيفاش تعدلوا السي في ديالكم. بزاف الناس ما كيعرفوش كيبغيو يعني يدفعوا لشي شركة يا باش يخدموا، كيطلبوا لهم السي في وهما عندهم يعني بيسي في الدار، يعني عندهم الامكانيه باش يعدلوا سي في، ولكن ما كيقدروش، كيمشيو عند مول السيفر اللي في الزنقه كيعدلوا لهم بالفلوس. اليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش تعدل السي في ديالو، كيفاش تكتب التينا اللي بغيتي في الاكسبيريونس بروفيسيونيل وفي انفورماسيون اي ديبلوم. يعني غتكتب اللي بغيتي تينا، ماشي ضروري. كاين بزاف الناس كيحشموا يمشيو عند مول السيفر، كيقولوا لهم كيقول له انا خصني مثلا السي في، كيقول له واخا شنو نعمل لك في الاكسبيريونس بروفيسيونيل، شنو نعمل لك؟ كيحشم كيقول له انا ما عندي والو، كيقول لي اعمل شي حاجه من عندك تينا. اليوم ان شاء الله تينا غادي تعدل اللي بغيتي في الدار ديالك الا عندك بيسي ان شاء الله. ما عليك الا تتبع هذا الفيديو، ما تنساوناش ديما باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش توصلكم ديما الجديد. اول حاجه كنعملوها كندخلوا الوورد. كلشي كيعرف الوورد، كندخلوا له مايكروسوفت وورد. مي كتعطيني هاد الواجهه هادي كيفما كتشوفوا هنايا. اول حاجه غادي نعملوها غادي نمشيو لهنايا، كنطلق كيتبان هاد الخط هذا كنطلعوه حتى للراس، كيجي كيبان لنا هذا كنجيبوه حتى هو حتى للراس. دابا غادي نكتبو العنوان ديال السي في. يعني ديما السي في كيكون مكتوب فيه سوريكولوم فيتاي. نعملو الحرف الاولاني بخط كبير ERRICULUM، كنعملوها حتى حرف اخر كبير اخر صغير هايدا. كنجيو كنبقاو تاكين على السوري الجهة الشمال جهة اليسار عفوا كامل. كنجيو لهادي كما تشوفوا هنا فيها 11، غادي نرجعوها كبيرة، غادي نعملو لها 48. كنجيو من هنا كنبقاو كليكيو على اسباس حتى كتجينا في الوسط هادي. اذا بغيتي تزيد تكبر عاوتاني تقدر تزيد تكبرها ماكسيموم اللي خصك تينا. كما كتشوفوا هنايا ميمكنناش، غيمكن لك تسمي واحد الطريقه تكبر في هايدا وتجي وتبقى تمسح بحال اللي كتمسح كتجيك هايدا. عاوتاني كتجي وكتبقى مكليكي عليها الجهه اليسار، كتكي على بوطونه اليمين، غادي تجي هادي، غادي تختار هاد اللون هذا ولا هذا اللي بغيتي. انا غادي نختار هذا شويه مغلق صافي. كتكليكي كليك. دابا غادي نجيو نعدلو لي نون اي برينون لادريس اي جي سي. نجيو هنايا غادي نكليكو على البوطونه ديال اليمين، غادي نهاودو لهادي بوسي، غادي نعملو هاد البوطونه هادي، هاد النقيطه كحله تكليكي عليها. هنايا كتعطيك تكتب نون اي برينون. ديما الحرف الاولاني كيكون كبير، غادي نكتبو نو اي، عاوتاني حرف كبير بي هيدا. دابا هنايا بزاف الناس كيجبروا مشكل في هاد او اكسون، و يعني ما كيعرفوش كيفاش يعدلوا او اكسون ولا او اكسون غراف سيركونفلكس. بزاف يعني الناس ما كيعرفوش. غادي نقولكم واحد الطريقه، غادي تمشيو لهادي. الا بغيتو كيفاش كنعملو نجبدوها، مالكم الا تكتبوها لي في كومونتيرات وانا غادي نوريكم كيفاش تكتبوها، حتى كيفاش تخرجوا هاد السيت هادي.
دابا حنايا خصنا اكسون او اكسون، غادي نبقشو على او اكسون. ها هي فين كنعملو لا سيليكسيوني، كنعملو لا كوبي وكنحيدو هادي. نجيو من هنايا كنكليكيو على اليمين، كنمشيو لهادي كتكليكي عليها كطلع لك هنايا. دابا غادي نكملو بخينو، غادي تسمى الاسباس، عمل من احسن 3 الاسباس وجوج نقط، عاوتاني 1 2 3. غادي تسمى النون ديالك، يعني كيفاش مثلا انا سليمان، كنساو كنعمل حروف كبيره سليمان. كتجي هنايا عاوتاني تي كبيره تريبكا. دابا كتكي على اونطري، كتجيك نقطه اخرى هنايا. دابا غنعملو ادريس كبيره، ادريس كنمشيو عاوتاني تحت ديك النقطه نيشان جوج نقط، كنعملو جوج نقط اخرين. عاوتاني كنجيو هنايا تحت الاس، كتسمى الحي اللي ساكن فيه تين. عاوتاني غادي ملي غادي تسالي وتكتب الحي ديالك، غادي تكليكي على اونطري عاوتاني، غادي تسمى جي سيم، يعني نمر التليفون ديالك، كتسميه جي بوان اس بوان ام. هادو الحروف كيكونوا كاملين كبار. كتجي هنايا عاوتاني اسباس اسباس اسباس، كتكليكي على جوج نقط. انا بانوا لي ما جاوش نيشان، نشوف لا هي هاديك، راه كيبانوا بحال اللي معوجين ولكن هما راهما هادوك. كتسمى الجي سيم 06 و ديك الساعه كتعدل النمر ديالك تينا. دابا غادي نمشيو الطريقه اللي شويه صعيبه، اللي بزاف الناس ما كيعرفوش يعملوها. غادي نمشيو هادي انسيرسيون. راه كيسحاب لي قلتها غلط، راه شويه تلعثم في اللغه. كنكليكيو على فورمي. كاين اللي كيبغي يعمل لي طابلو، شوف كيف ما هيدا غادي نكليكيو على الطابلو، غادي يطلع لنا طابلو هنايا. حنا ما بغيناش نمو طابلو، حنا بغينا لي فورمي، بغينا شي حاجه اللي تبين ان السي في ديالنا حنايا راه كنعرفو في هادشي الانفورماتيك. كنمشيو لهادي، هاهي نمشي لهادي اولا هادي ولا هادي. المهم هنا نقول لك اللي تقدر تعدل بهم باش يبان لك السي في ديالك بروفيسيونيل. عندك هاد 4، هادي 5 لا، وهادي 6، هادو تقدر تعدل بهم. حنا غادي نكليكيو على الاولى، كتعطيك هاد علامه زائد. العلامه زائد كتجي من هنايا، كتبقى تاكي على بوطونه الشمال، كتديها هايده كما كتشوفوا معايا هنايا هايده. كيعطيك هنايا فوقيش من لون بغيتيها تكون. اذا دابا بزاف د الشركات كيطلبوا السي في بالالوان، يعني بالتصويره كتكون معلقه فيها التصويره ديالك، ضروري خصك تعدل السي في بالالوان. حنا مثلا غادي نمشيو نعملو الكري صافي. كتجيني هنايا كتكتب بلاتي هايدا صافي. دابا غادي نكتبو انفورماسيون بيرسونيل، الاولى هايدا انفورماسيون بيرسونيل. دابا غادي نبقاو مكليكيين على الجهه اليسار كما كتشوف، بحال الطريقه الاولى اللي عملنا هادي غادي نعملوها هادي. هاد المره غادي نمشيو من هنايا، شوف داكشي اللي من فوق راه كاينه حتى هنايا لتحت كيف ما كتشوف. انا غادي نكليكي على البوطونه د اليمين غادي يطلع لي
هاي كيف ما كتشوفوا هنايا 11. هنايا غادي نعمل 28. تقدر تعمل حتى كتر، وحنا غادي نعملو غير 28. شوفوا اذا قدرنا نعملو كتر. لا شوف هنايا عملو 26. هاي باش كتجي كبيره وباينه. دابا غادي نجيو لهنايا. هنايا غادي نكليكيو جوج د المرات على السوري. بلاتي هيدا كتكليكي جوج مرات على السوري كيطلع لك هنايا. دابا كتجيب هادي اللي هنايا كتجيبها مع هادي، وغادي نعملو بحال اللي عملنا قبيلاتي بوطون. على قبل من هادشي غادي نوريكم عاوتاني واحد الحاجه اخرى. غادي نجيو لهنايا غادي نبقاو مكليكين للجهه اليسار. لا ماشي كلشي، مخصناش كلشي صافي ماشي مشكل. غادي نكليكيو على هادي جي، غادي نكليكيو على هنايا غنعملو 1.5. دابا غادي نجيو هنايا غادي نعملو بحال قبيلاتي. غادي نمشيو نبوسي كليكو على هاد البوطونه. دابا غادي نعملو سيتياسيون فاميليال. تقدر تكون مجوز تقدر تكون سيليباتير. situation familiale. كما كتبان لكم ملي كتابة صغيرة على عيد راهم في الاخر غادي نعدلوها. غادي نعملو جوج بركات على اسباس، غادي نعملو جوج نقط. عاد غنسكيو جوج تكيات. غادي تكتب مثلا الا كنتي مجوج من مغياد، ما كنتيش مجوج تسمى سيليباتير. سيليباتير نعملو ديك او عاد الاكسون هنايا. ولا سيليكسيوني كوبي هيدا تجي هنايا. سيليباتير. دابا نكليكو على اونطري عاوتاني كما كتشوفوا عطاونا هنايا. دابا غادي نعدلو ناسيوناليتي، يعني فاش من بلاد ان كبيره ناسيوناليتي. خصنا اكسون عاوتاني راه غادي تجبروه هنايا صافي. غادي نعملو اسباس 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 حتى كتوصل لهنايا وكتعمل جوج نقط عاوتاني جوج اسباس. اللي راه الاغلبيه غادي يكون ماروكان. ماروك اللي تالي هنا غادي تعمل اونطري. عاوتاني غادي نكتبو لا دات انيسونس. نعملو دات اي نيسونس. غادي نعملو جوج نقط كما كتشوفو هنايا. هاد النقطة جات بزاف. غادي نعملو لها هايدا ونجيبو حتى هادو نعملو لهم هايدا. يلا دات انيسونس هني كتسمى الشهر والنهار والعام اللي خلق فيه. مثلا غادي نعملو حنايا نعملو 04 سيري مثلا 9 09 سيري نعملو 1900
91 مثلا. صافي، هني غادي تمل اطونجي. عاوتاني خصنا اكسون، غادي تكليكي على هادي، نمسحو هادو، نمشي على اكسون. ها هي سيليكسيوني كوبي، هيدا هيدا هيدا. فين مشات؟ مشات هنايا، مخصناش يتما هنايا، خصنا هنايا طونجي دي كبيرة. نكليكيو على اونطري، ودابا غنعملو لا نيميرو دو لا كارت ناسيونال. كتمل ان كبيرة، كتجي هادي كتكليكي عليها، تقلب على هاد الدوارة صغيرة، نقلب عليها. ها هي كيفما كتشوفو هادي، غادي نمسحو بعد هادي، نعملو سيليكسيوني كوبي، لا نعملو هيدا هيدا كيفما كتشوفو. ها هي دابا غنعملو دو، ملي كنعملو حروف كبارين، سي بوان اي بوان ان. غادي نجيو هنايا، جوج نقط، جوج نقط، وغنعملو هيدا، نزيدو نبعدو هادو شوية. كتمل مازال حنايا في طانية عندنا كابي، وكتمل الرقم اللي خصك تينا اللي عندك في لاكارت ديالك. بي دابا سالينا انفورماسيون بيرسونيل. دابا غادي ندوزو فورماسيون اي ديبلوم. قبل هادي غادي نعملو بعدا نغلطو كتابة بحال قبيلاتي. هيدا كيفاش قلنا كتجي لنا جي، كنجيو لهنايا 1.5. كيفما كتشوفو كدا واحد الجمالية للسيفي ديالك. دابا قلنا غادي نجيو هادي سيرسيون. دابا غادي نمشيو نفورمي، غادي نمشيو لهادي، غادي نعملو نفس الطريقة. هيدا بحال اللي عملنا تما خصنا نعملو هنايا. هي شوية كبيرة، غادي نصغرو منا قد صافي. دابا قد هنايا قلنا غادي نكتبو انفورماسيون اي ديبلوم، فورماسيون اي ديبلوم. كان ديما كنسى كنكتب كتابة كبيرة كاملة. فورماسيون راه ماشي مشكل تكتبو كتابة كبيرة كاملة، المهم كتعطي واحد الجمالية وصافي. ديما كنسى. نمشيو نعملو او نمسحو هادي بعدا، نمشيو فين هي؟ ها هي سيليكسيوني كوبي، دا ديبلوم. دابا غادي نكبروه بحال اللي كبرنا، بلاتي شحال عملنا هنايا. عملنا نشوفو 28، حتى هنايا خصنا نعملو 28. تمنية وعشرين 28.
ما 39 ما 28 ما بغاتي تجي. بعد ما عملنا هنايا 28 دابا غادي نمشيو لهنايا كيف عدلناها قبيلاتي. دابا غادي نمشيو لهنايا باش نرجعوها في الكري. ها هي في الكري طبعا نتكيو على اونطري غنتكيو جوج تكيات في السوري. نعاودو غادي نجيبو هادي فحال دايما هنايا غادي نعملو النقطة. فين النقطة؟ هنايا. دابا غادي تعمل النيفو اللي عندك، النيفو نيفو مثلا لو باك على تكون كومون ليسي ولا شي ما كان عندك كتكتبو هنايا. ملي كتمل غير النيفو صافي. نقوزو عليها عاوتاني نحطو 1.5. نهاية. دابا غنمشيو عاوتاني نعملو كادر اخر. هيدا هيدا طلعو شوية من هداك هيدا باش ميديناش المساحة بزاف. بالاخر تقدر تعدل زينة ديك الساعة ديالك داكشي ديالك تريكلو صافي. دابا غادي نكتبو ليكسبيريونس اكس فين هي؟ هاي يعني كوبي ناتي بروفيسيونيل. دابا غادي نكبرو عاوتاني. قبل ما نكبرو غادي نعملو كري هيدا غادي نكبرو دابا الكتابة. نعملو لا قلنا 28 غادي تبان غير اكسبيريونس. يعني غادي نعملو لها 24 هادي صافي. راه تقدر تملى عاوتاني حتى هي تغلط لها الكتابة ديالها، راه كاملين يقدروا يتغلطوا لهم الكتابة ماشي غير هادوك. هايدا صافي فيتاي حتى هي ولكن لا صافي. هايدا دابا نتكيو جوج تكيات عاوتاني في السوري. غادي نجيبو هذا هنايا ونعملو ديك النقيطة ديالنا دايما. هاهي دابا غادي تعمل اكسبيريونس يعني الخدامين اللي خدمتيهم واخا ما تكونش خدام. مثلا تقدر تعمل نو pour تعمل magasin commercial.
نزكي اونطخي وتقدر تعمل عاوتاني دوزون موقع مثلا دوزون شنو نعمل نمشي شي سوسيتي اسوسيتي نعملو اسوسيتي سي افينيا هي كوبي سوسيتي مثلا نعملو غير شي وحدة يعني عادية يعني جات ولا تقدر تعمل بزاف ماشي غير هادو اونطخي تقدر تعمل عاوتاني شي 6 موا 6 موا مثلا فوندور في شي مغازا مثلا مغازا المهم انت كتكتب لي خصك هنايا كتزيد عاوتاني شحال خصك زيد. دابا غادي نمشيو عاوتاني نعدلو الفورم ديالنا هنايا تجي وتعدل عاوتاني حيدا نرجعوها في الكري ونطلعوها شوية هنايا. دابا غادي نكتبو لي لونغ يعني شحال عندك اللونغات اللغات كبروها هنايا هنايا حنا كبرناها وغلطناها وكذا نقص من ديك المقياس هنايا نجيو جوج تكيات هنايا دابا غادي نجيبو هادي هنايا عاوتاني من ديك النقطة هادي باردون النقطة أغاب غادي نكتبو أغاب هيدا جوج نقاط غادي نعملو لونغ حنا راه كلشي كيهضر بالعربية ماتيرنيال اونطخي عاوتان فرونسي غادي من ديك السي اللي فيها 5 نتا حيت نقشو عليها هاهي سيليكسيوني كوبي من هنايا فرونسي جوج نقط هنايا كنعملو هنايا خديت فرونسي معملتش CAS هنايا غادي نزيدوها وهنايا غادي نكتبو بون يعني فرونسي بون يعني عندك مع ما عندك يعني طبيعي
هنا غادي نعملو اونجلي، هاد اللغة الانجليزية. هني اسباس اسباس جوج نقاط اي تا هي بون. هايدا دابا غادي نغلطو كتابة. هايدا غادي نمشيو عاد تنفورميه. نجيو هنايا كما كتشوفوا دابا راه تكونوا تعلمتوا. غادي نزرب عليكم شويه. هايدا طلعوها. حاول تخلي لي سباس الكتابه اللي باقا. اخر الفيديو راه غادي تعرفوا كيفاش، يعني ملي غادي تشوفوا المساحه ما قدكمش غادي تعرفوا شنو تعملوا. تقدروا ما تغلطوش الكتابه اذا بغيتوها، هي كتدي شويه ديال المساحه. وتقدروا ما تعملوش ديك 1.5، تقدروا تخليوها كيف ما هي نورمال باش ما تحمقكمش مره. دابا غادي نعملو النقطه هي الهوايات. يعني شنو كتهوى؟ حنا نعملو سبور، يعني اي واحد راه غادي يعمل سبور، فواياج، كرياتيفيتي، يعني المغامرات وداكشي. ها هو فواياج، كرياتيفيتي. غنقشو على هاد او اكسون غاف. كرياتيفيتي. هيدا دعملنا نمشي في مطعم فيدي وصافي. دابا غادي نغلطو كتابة. هيدا غادي نتوما كتشوفو هنا غادي نعمل ديك 1.5. هانتوما تشوفو الغلط، شوفو ملي غادي نغلط غادي نعمل ديك 1.5. شوف نمشيو لخرى. غادي تلاحظوا بلي ان كرياتيفيتي هودت لتحت كيف ما كتشوفوها. دابا غادي نصحوها، غنخليوها كيف كانت باش كرياتيفيتي تبقى في موطعها. وهذا هو السيفي ديالنا، سيفي واحد محترف. هنا نسيت ما عملتش فيتاي. دابا هنا عاد خصنا نصغرو كتابة بزز منا. غادي نحاولو نعملو شي تخربيقة هنايا. بلاتي بزز منا نعملو 48. اي حاجه مشات لكم في ديك الساعه تقدروا تكليكو على هاد السهم هذا. ايوا هذا هو السيفي. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. السيفي ديال المحترف ماشي ديال شي واحد مبتدئ، يعني تقدر تعدل فيه اللي بغيتي. انا وريت لكم كيفاش تعمرو. المهم هذوك الوالا ضروري اللي فيهم نقط كحل هذوك اللي خصهم يكونوا. ديك اللي مورا نقط كحل جوج نقط، يعني اللي مور جوج نقط يقدروا تقدر تخليهم تقدر ما تخليهمش، كل حاجه وكيفاش. هيدا صافي. دابا تونغيسترا تكليكي في بحال كارت ميموار، كتجينا الدوكومون ولا لي زيماج اللي بغيتي وكتكليكي على اونغيستري وصافي كتونغيسترا السيفي. ما تنساوناش باللايك والاشتراك وتبارطاجيو مع صحابكم اللي ما كيعرفوش يعملوا السيفي. والسلام عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله.